الله وبركاته. وعيد الله عليكم مبارك، والله يبيض وجيهكم المنظمين والقائمين والداعمين، جزاكم الله خير. والله يسهل سندكم يا شعارنا ابو ادريس وابو هذال، وبيض الله وجيهكم. صلوا على النبي. 2 شوال بعد 10 ابريل 1445، توقيتنا بالضبط هجري وتفصيل، و2000 بعد 24 جينا على اصيل من رمك سبق الخيل، غزايز شيوخ الشداد الثمينة اللي تلاوح عندها بالشلاشيل، كم شيخ قوم طاح منها دفينه، منعوت ما هي بكتشن ولا حيل، اسلال تم محفوظ تم الهجينه، عربا عريب صافي صفوة الجيل، جيناتها منحوت تم بالجبينه، ماريت منها تبين الافاعيل، مصوم تم ما هي بغفل شيرينه، نبدع بها زين المثل والتماثيل، ونرقى بها في عالي الفرقدينه، جني على ما قيل طفح عرازيل، تضرب على صوتي وجره بحينة، عقب صبي ما حمى موقفه ليل، في وجبة ما صار سيف عوينه، تبرهج يا بنت يم الخلاخيل، جاك الصبي اللي يفعوله كفينه، مقدامها لا تسلحن الشراتين، ما هابها زيزومها لا يهينه، مقدامها لا تسلحن الشناتين، ما هابها زيزومها لا يهينه، يوجه الميزان كيلا على كيل، يدري بها اللي ما درى به درينا، يشوش راسي من جموع الحلاحين، لا شفتهم قدامنا حاضرينا، سني متعلي نجمة الجدي والسيل، واشوف بوزاني قمرها يمينه، يا مرحبا ترحيبة البن والهيل، ذا فاقها وحواقها للردينة، اعداد مسيقة بيض الفناجيل، ودلال رسلان مجمر صلينا، ترحيبة منها تزين التعاليل، ويزين منها اللي علومه تزينه، يا لابتي يا عزوتي يا مشاكين، يا لدحيم اللي تسود العرينة، عيال شايع منظر ادريس ونشيل، اسم يليق بنا وبعده يلينا، جيل بعد جيل، يا لابتي يا عزوتي يا مشاكين، يا لدحيم اللي تسود العرينة، عيال شايع منظر ادريس ونشيل، اسم يليق بنا وبعده يلينا، جيل بعد جيل وجيل بعد جيل، ومورثين اجيالنا اللاحقينا، امجادنا وافعالنا والتماثيل يبقى صداها طول عمر السنين. وسلامتكم.